عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في شين يوتيوب انبوكسنج تي ان، الشين اللي عودتكم بالنوفوتي والريفيو نتاع لي سمارت فون. بالنسبة لليوم لازمكم تفرجوا على الفيديو كمان على خاطر باش تعرفوا برشا حاجات ابروبو سامسونج جالكسي A7 موديل 2018. نتعداو للانبوكسينغ. التليفون هذا رانو عليه في سبتمبر 2018 والفونت بتاعو بدات في اكتوبر. نبداو نحكيو على الكوتي ديزاين. نلقاو كونتور اون بلاستيك مصنوع من الجلاس افون اي اريير من نوع كورنينغ غوريلا اللي يخلي التليفون هذا ياسر بريميوم، يعطيه ان لوك اكسبسيونيل. بالنسبه للاكران نلقاوه 6 بوس سوبر اموليد 1080 x 2220 بيكسل فول اتش دي بلس 411 بيكسل بار بوس انفيني ديسبلاي، وبالطبيعه البريزونس نتاع الاولويز اون ديسبلاي نلقاوه موجود. الحكايه هذه بدات من سامسونج جالكسي A7. نتعداو تو للبلاتفورم كالعاده كما اي تليفون جديد يجيب الاندرويد 8 اوريو مع سيركوش تاتويز سامسونج. بالنسبه للهاردوير نلقاو بروسيسور سامسونج اكزينوس 7885 اوكتا كور 2 x 2.2 جيجا هرتز و 6 x 1.6 جيجا هرتز. وبالنسبه للجرافيك التليفون يجيب مايلي جي 71. بالنسبه للرام سولون لي فيرسيون اللي باش تشريها فما فيرسيون 4 جيجا رام افيك 64 و 128 ستوكاج، وفيرسيون اخرى 6 جيجا رام افيك 128 جيجا ستوكاج. الكاباسيتي هذه اكستنسيبل فيا كارت اس دي جوسكا 512 واللي عندها ان سلوت ديدي ليها هي، دونك نجم تحط 2 سيم و 4 ميموار اون ميم طون. وبالنسبه للباتري 3300 ام اتش. برشا ناس باش يستغربوا من الكاباسيتي هذه، مي سامسونج تطمنكم غراس للجيستيون دينيرجي وللتكنولوجيا المستعمله في البروسيسور تخلي التليفون ما يكونسوميش برشا شارج، وهكاك يخلي الاستعمال نتاعنا هايل برشا، و 100% نتاعنا تكفيك باش تكمل نهارك سولون الاستعمال نتاعك بالطبيعه. دونك البرفورمانس نتاع التليفون خارقه العاده، لابسونس نتاع اللاج بريسك في لي زابليكاسيون الكل قواو كيما بابجي، والضعف كيما الفري فاير ولي زابليكاسيون تاع السوشيال ميديا. دونك توفر لك اكسبيريونس مرتاحه بالنسبه لليزيتيليزاتور. نتعداو تو للكاميرا نتاع سامسونج جالكسي A7 موديل 2018. سامسونج راهنت عليهم في لي بوبليسيتي نتاعها. نلقاو عندنا 3 كاميرا برينسيبال 24 ميجا بكسل افيك اون اوفرتور f1.7 واللي هي تخرج تصاور ميزانين وحتى كي يبدا الضوء مش موجود برشا. وبالنسبه للكاميرا الثانيه هي 8 ميجا بكسل افيك اون اوفرتور f2.4 اللي هي الترا وايد، كاميرا تتصور ستيل جو برو، والظاهره هذه بدات مع تليفونات ال جي مي ماذا بيك تستعملها كان في الضوء. والكاميرا الثالثه 5 ميجا بكسل اللي هي الكابتور دو بروفوندور اللي تعطي ليفي دو فلو في التصاور كيما المود بورتري في الايفون 7 بلس. وما ننساوش لي فوتو بانوراميك والمود اتش دي ار ديسپونيبل. وبالنسبه للفيديو هي قادره باش تاخذ لك دي فيديو فول اتش دي افيك 30 ايماج بار سكوند، وفيها الاي اي اس اللي هو ستابيليزاتور ديماج الكترونيك. دونك بالنسبه لكاميرا السيلفي مش نلقاوها 24 ميجا بكسل افيك اون اوفرتور f2.0 وفيها خاصيه الاتش دي ار قادره باش تصور لك دي فيديو فول اتش دي افيك 30 ايماج بار سكوند. ما ننساوش الصون واللي هو بون كاليتي افيك سيرتيفيكاسيون دالبي اتموس اللي متوفره كاين باركيت. نتعداو تو للكابتور دامبرانت اللي نلقاوها في البوطون باور على لي كوتي. الفازه هذه استعملتها سامسونج سنة اول مره في السامسونج جالكسي جي 6 بلس، ونلقاوها اليوم في سامسونج جالكسي A7 2018. ممكن ياسر تستعملها في الاس دي حسب لي رومور اللي خرجوا في النت. التليفون هذا خرج باربع الوان، نلقاوها في الروز والجولد والبلو والنوار. اون جينيرال الالوان الكل ميزانين. دونك هكا نلاحظوا ان بالبرفورمانس هذه التليفون هذا يقرب ياسر للهوت جام، مي بيان سور ماهوش هوت جام، هو موين جام بويسك ماهوش ووتر بروف، ما فيهش اليو اس بي سي، ماهوش فاست شارجينج، ما فيهش الوايرلس شارجينج. بالنسبه للحاجات هذه خاص سامسونج نحاتهم باش تخليك تاخذ الهوت جام، مي الحاجه اللي حبيت تكون موجوده في الاسيت 2018 اللي هو اليو اس بي سي والفاست شارجينج اقل حاجه، بويسك السامسونج جالكسي A7 موديل 2017 واللي هو خرج عام التالي
فيه الفاست شارجينغ وفيه اليو اس بي سي ووتر بروف. دونك سامسونج هكا حستنا راهو نقصت حاجات من الفيرسيون اللي قبل باش توفر لنا حاجات اخرى في الفيرسيون الجديده. وهكا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتابعونا سور فيسبوك انستغرام، وتعملوا لنا كان زم دي كومونتير تعطونا فيهم رايكم على سامسونج جالاكسي A7 2018. Et à bientôt.